انطيها كف. اثنين، ثلاثة. وعجوز هذا البايسكل إلك. السلام عليكم، شلونكم يا اخوان؟ ان شاء الله بخير. بمناسبة ال10 مليون اليوم راح اسولف لكم قصة بسيطة وقصيرة. انا اخوكم محمد، وذولا ولد اخوي مجود وجود. هذا تشوفونه قدامكم هو جود، الاخ الاصغر لمجودي. جود من الاخير فاصل فيشه، كل شيء ما يعرف بحياته بس اللعب والحلويات، وعنده فضول بكل شيء، وكل شيء قدامه لازم يلعب بيه ويخربه. ومجودي نفس الشيء، هم ما عنده بالحياة بس اللعب والحلويات، نفس طبع جود بالضبط. بس شنو اللي يميزه؟ مجودي يفتهم شوي ويحب اخوه جود بصورة مو طبيعية، فوق ما انتم تتخيلون. أريد أهلي. تريد لأهلك؟ ليش؟ أريد جود. اشتاقت لمن؟ جود. ويعتبر نفسه هو المسؤول عن جود ومسؤول عن كل تصرفاته، ودائما يتنازل عن كل شيء لخاطر جود. صحيح مرات تصير مشاكل بيناتهم، بس بالاخير لازم واحد يراضي الثاني. حتى جود اللي ما يفتهم ما يقدر يشوف اخوه الكبير زعلان، وانا باعتبار عمهم ففرحان كلش بخوتهم، واتمنى خوتهم دائما تبقى هيك واكثر. وانا عندي خبرة باليوتيوب، فبديت اصور يومياتنا بكل بساطة، بدون تصنع، بنفس ملابسهم، بنفس وضعهم من يقعدون من النوم، اصور يومياتنا وانشرها. والحمد لله وبفضل رب العالمين خلال سنة واحدة فقط من النشر وصلنا 10 مليون، وما اعتقد اكو شخص قبلنا سواها. بنفس الوقت اتمنى شجعت الناس وشجعتكم وشجعت مجود وجود على هذا الطريق. وعمو اذا تشوفون هذا المقطع بعد 10 سنوات او اكثر، اتذكروا شلون كان عمكم مونسكم وما عاز عليكم اي شيء. ها، دير بالكم تنسون. وتذكروا ابوكم وامكم كانوا مهتمين بيكم اكثر ما انا مهتم بيكم، بس كانوا ما يصورون هذا الشيء. هسه يا اخوان اريد معدكم تكتبون اللهم صل على محمد وال محمد، والله يديم هالمحبه هاي، وشكرا على ال10 مليون، وانتم اخوتي. أنتم أخواتنا، نحبكم. وهسه كملوا المقطع. ليش مهموم؟ ليه ضايج؟ سولف لعمك خلنا نفتهم. ايش بيك عمو؟ عندي مع جود. ايه. قايل إذا أنتم 10 مليون أشتري بايسكل، بس ما عندي فلوس. ما عندك فلوس عمو؟ انت شو تريد جود؟ بعدل. تريد بايسكل؟ إيه عم، داين فلوس. ايش تريد؟ ايش قد؟ 55. زين، اذا اعطيك من توفي لي بالدين؟ كل يوم أعطيك ربع. ايش بتضحك؟ كل يوم ربع؟ ايش قد ظل؟ 50 سنة عمو؟ كل شيء ما حصلت، حتى كيكة مالت ال10 مليون خربها جود. عمو هسه يعني تريد تشتري بايسكل لاخوك وتريد كيكه؟ ها، انا راح اخلصك من هم واحد، راح اخلصك من مشكله واحده. شنو؟ اخذ ذن الفلوس لي وانطيك بمكانها 55,000 تشتري بايسكل لاخوك. okay. هسه خلينا نخلص من مشكله واحده، خلينا نخلص من مشكله واحده. وش تريد بايسكل لاخوك؟ هذا بايسكل اللي جاك. ها يا اخوان، الصراحه مجود يستاهل اكثر من هاي الفلوس، لان زلمه وقد حكايته، لان واعد اخوه يشتري له بايسكل، فمن البارحه لحد الان محتار شلون يدبر فلوس ويشتري لاخوه بايسكل. يعني يا اخوان ما يريد يكسر حكايته ولا يريد يطلع عن وعده. شوفوا هذا مجود عضله، شوفوا شلون زلمه معدل. عمو انت زلمه معدل وتستاهل اكثر من هاي الفلوس. صباح الخير يا اخوان، اليوم يوم الثاني، وشنو عمو ايش راح نسوي؟ راح نشتري لجو البايسكل بناسبة 10 مليون. الشباب مجود قعد من الصبح وطان فلوس، قال لعمو هسه نشتري بايسكل لجود. والله يا اخوان هال3 ايام الاجواء رهيبه بالعراق. انتم شلون هالايام الاجواء يمكم يا اخوان؟ اكتبونا بالتعليقات شلون الاجواء يمكم، وعندكم مطر ماكو مطر؟ حطوا like واشتراك، انا متابعهم. شكرا. شكرا. هنا يا اخوان مجود ما قبل الا ينطيني الفلوس اللي عنده اللي مجمعهن، قال لي عمو الا تاخذهن حتى احس نفسي انا مشارك وياك بشراية بايسكل جود. راح تنتبهون شويه بالمقطع، مجود ما له خلق وشويه ما له واهز، انا اعرف ليش ومتاكد السبب بسبب كيكته الخربت، بس هو ما يقول. يا اخوان وصلنا للبايسكلات، بس كون نحصل بايسكل على قياس جود. شباب هاي وصلنا للبايسكلات، ولك عمو هذا ما يصير على جود، ما يصير. هذا شباب شوفوا شوفوا، يعني ما اعتقد يصير على جود، بس هو رهيب ويا جود. شباب هاي بي مساعدات منه وبي، يعني ما ينقلب، مستحيل ينقلب. بس. خلي السوق. عمو، عمو، لا اسوي لك حادث. اوقف اوقف، خلينا بس اوقف منا. دير بالك، دير بالك، دير بالك عمو. يلا يلا. ها. ما يمشي. ها عمو، اشتري هذا البايسكل. يلا، الفلوس من عندك، يلا قرر انت تشتري له. عندك مثل هذا صغير؟ لا ولا هاي اخر قطعه بقى. ذاك ذاك. اي، اخر قطعه. عمو، ماكو من ذاك صغير على اخوك، بس كبير. ما شاء الله يا اخوان، شوف البايسكلات، هذن البايسكلات فيتو عدل ويا جود، هيك بايسكلات يلا تقعد وياه. شوفوا شوفوا. شوفوا، والله ما شغله مرتب. يا اخوان، هيك بايسكل حديد وصغير وقوي يقعد فيت على جود، بس المشكلة يا اخوان هذا فترة وبعد ما يقدر يسوقه، فخلينا نشوف واحد غيره. يا اخوان حلوات حلوات، بس يا اخوان جود جن ما يقعد وياه هيك بايسكل. عمو، ولك انت وين صعد؟ وين صعدت؟ نشتري هيك لاخوك؟ عمو. خلينا نشتري هذه. تشتري له هذا الدرين عمو؟ اشتري الدراجة الكهربائية. تشتري دراجة؟ والدراجة اللي عندك؟ هاي إذا كبيرة، هاي صغيرة. هاي صغيرة؟ لا عمو، نفس القياس 14، مو قياس 14؟ هاي حجم 16. 16 اكبر من دراجتك، هاي بعد اكبر من دراجتك. انت 14، هاي 16. انا اقول اشتري لجود هيك بايسكل. شوف شوف عمو هيك. يلا، الفلوس من عندك، يلا عمو، شو تريد؟ ها عمو، ايش قلت؟ والله رهيب. ها، ايش قلت؟ وين رايح عمو؟ مجودي ولك شوف راح، شوف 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 عمو، درينا الفلوس من عندك، بس باوع لي ولك، احكي وياك. عمو، ترى درينا الفلوس من عندك، بس مو تذني ولك، شلعت خراب ابليسك. فشله عمو ولك عم. يلا بطلنا بطلنا، يلا في مالله في مالله، يلا يلا، ترى نروح والله، يلا. عمو هذا، شوف، اول شيء شوف هذا الحلو بيه، هذا ما بيه مطاره شباب، شوفوا هذا بيه خوذه ومطاره، وهذا ما بي، شوفوا هذا ما بي، بس هذا يا اخوان بيه stand للظهر وهذا ما بي. حايرين هسه يا اخوان، نشتري له هذا لو هذا؟ شو تقولون؟ شو تقول عمو؟ محمد، هذا بلبس يخبي. وينه؟ هذا. هذا الاحمر؟ إيه. عمو، هذا لا خوذه ولا stand ولا كل شيء، ياها تريد هسه عمو؟ هذا. هذا؟ اكيد؟ يلا يلا، هذا يا اخوان مجود اختاره. ايش قد سعر هذا استاذي؟ 55، وبالمجال احسب لك اياها 50. هاي من عندي 45 وبالخدمه. عمو يقول 50، هواي لو قليله؟ بصير 60,000. يصير. 75. يلا احسب لك اياها ب 100. لا لا عمو، قل له هواي، قل له ب 45. لا، مليون. الشباب راح يطلع له خساره. اوقف اوقف اوقف. شوف يا اخوان، هذا بايسكل جود الجديد. يلا عمو، قحص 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 قحص. دوس لها، روح يلا. ولك دير بالك السياره. مش عاود، لا مش عاود، تعال جرب. ولك وين اجرب؟ قلت تعال جربه. عمو، الحاويه مال الزباله، عمو الحاويه لا تتوسخ، خاف توقع بيها وتتوسخ الحاويه. شلون راسخ الزبالة؟ يلا عمو، يلا عمو، ترى البايسكل مو لك، لجود طبعا، ما يصير عليك عمو، والله ما تتونس بيه، مو لك، لجود، انت كبير صرت. الولد اخذناه، يلا عمو. 55 وحط لي بعدك. ايش قد؟ 55؟ احسب لك 45. عمو، 45 الف. عيب، حرام. يلا شباب، حسبناه الولد ب 45 الف. شوفوا شوفوا، هذا بايسكل جود الجديد، شوفوا. يا اخوان، تخيلوا فرحة جود من يشوفه، تخيلوا، شوفوا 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 يا اخوان. روح طق بالجود طق. عمو، هذا حلالك الجديد اذا تسمعني. وهنا يا اخوان صارت عركة على الفلوس، الولد ما يقبل ياخذ من فلوس، يا معود اخي ابو الغيرة ما يقبل. عمو، وين تشتري؟ هذا مو على حجمك، مو عندك سكوتر؟ لا لا، ما عندي، ما اسد السوق وشوفه. شباب، شقلب شقلب هذا. يصير علي. عاد شوف شلون يصير عليك، يلا صعده. يلا خلينا نشوف. انا كم هذا؟ هذا الولد شباب قاعد يرتب لنا بالبايسكل، شوفوا. ها ها، ما يصير والله، صغير والله، صغير عمو. صغير. والله صغير، ما يفيدك شي عمو. يلا شباب، هسه راح يكمل بايسكل جود. حلو، ترجع رجعه من ماخذ لخالتك. شوف عمو شلون طلع، شوف شوف، حتى لما عائلك. ها ها. عيب، عاش العراق العظيم. تعال هاك. ايه، البسها البسها البسها. يلا يلا. قل له شكرا bye bye، قل له شكرا bye bye. شنو ما اعطني اياه بعلاقه. يلا يلا عمو، يلا يلا، بعد ما نلحق، يلا. يا الله، بسم الله يا اخوان. هاي هنا مكانها. بوجي. ها عمو، ها شلون البايسكل الجديد؟ فرحان؟ شباب، خليني اقول لكم سالفة مجود، مجود انا اعرفه اللوتي شباب، فرحان هسه لجود، بس بنفس الوقت يا اخوان غاير شلون نشتري لجود وما نشتري له، انا اعرفك لوتي، هسه الغيرة بعد يا شباب، هسه باول مراحلها، شوفوا بالاخير ايش راح يصير، انا متاكد، انا اعرف السالفة يا اخوان، اعرفها، يا الله شباب متحمس وبنفس الوقت خايف ما يصير على جود، فخلينا نشوف، خلينا نشوف يا الله، بنتجه للبيت بس خلينا نعرف يصير هذا البايسكل لو لا، يا الله بلكي يصير يا اخوان، يا الله بلكي يصير على جود، قولوا يا رب يا اخوان، قولوا يا الله بلكي يصير على جود، قولوا يلا كتبوا هسه بالتعليقات. لان جود يا اخوان والله الفترة كلش يكسر خاطري، كل ما اشتري له مجود وما اشتري له جود، اشتريت له مجود وبايسكلات وكل شيء وجود كل شيء ما اشتريت له، لان ماكو شيء يرهم له، ماكو شيء يصير على جود. الله يا اخوان هذا حلال جود الجديد. انا اعطيها، انا اعطيها حباب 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 انا. انزل انزل بس انزل، خلينا نتفاهم، انزل يا الله. هذا حلال عمو، حلال جود الجديد، فرحان عمو فرحان؟ والله فرحان. ولك وين جود؟ لك اصبر، وين جود؟ وقف عمو، مو هسه، خلينا شوية. أول شيء شو باوع لي، أول شيء لازم نسوي بيه مقلب. راح شو نسوي أول شيء؟ اسمعك والله، اسمع صوته، قاعد عمو، قاعد جود قاعد. اسمعوا شباب صوته، اسمعوا. شوف شوف، خليني اقول لك بسالفة، ولك اعطيتنا اشارة كافي، مو صياح، مو جود اخوك قاعد. انا بالبايسكل. ولك عمو مو هسه نطي، شوف اول شيء نسوي به مقلب على اسمع اسمع، على اساس هذا البايسكل انا جايبه الك، مو انت جايبه لجود، هذا البايسكل انا مشتريه الك، واريد اشوف ردة فعله من يشوفني مشتري لك بايسكل يصير على حجمه، يصير على قياسه، وما مشتري له، ادي اشوف شو يسوي، شو يسوي. اعطيها هسه بسرعة، خلنا فرحان. عمو ما نطول بالمقلب، ماكو بس شي شوية نضوجه نتونس، المتابعين يحبون هاي السوالف عمو. بس بشرط. إيه؟ لا تطول بالمقلب. ايه؟ وانا اعطيها البايسكل. انت تعطي البايسكل؟ اخر شيء اول ما اريد افرح انا اعطي البايسكل. اي يلا عمو ابشر. والله فرحان. شباب هذا البايسكل راح اخلي مجودي ينطي له جود، واقول له جود هذا البايسكل اشتراك يا مجودي ويستاهل مجودي هذا الشيء، ليش يا اخوان؟ صحيح انا اكثر دفعت فلوس، بس مجودي انطى كل ما عنده على مود نشتري هذا البايسكل لجود. فيا اخوان مجودي انطاني كل ما يملك على مود نشتري لجود هذا البايسكل هدية ال10 مليون. واقول لهم عمو like واشتراك بالهسه، قل لهم عمو like واشتراك بالهسه، وخلنا نوصل لرقم جديد 12 مليون، قل لهم. إيه، حطوا like واشتراك واشتراك واكسب نار و like واشتراك. شو حطوا like واشتراك على من نوصل 15 مليون. الله حلو نوصل 15 مليون. ولك كان حلمك اللوتي، كان حلمك 10 مليون، وصلنا 10 مليون، انت ليش تصير لوتي؟ ليش؟ شباب حطوا like واشتراك وخلنا نوصل 15 مليون، وشوفوا يا اخوان الاجواء شباب بيها مطره رهيبة، وشوفوا الجو الحلو يا اخوان، وشكرا يا رب العالمين ثم لكم على هاي المرحلة اللي وصلنا لها، والله يا اخوان ما تخيلون الفرحة، يعني حلم جاي نشوفه يتحقق يا اخوان، يعني شلون ما نفرح؟ نصيح له عمو، نصيح له؟ محافظات. ايه بهذا بايسكلك. بالتعليق. صح له جود؟ بالتعليق. صح له جود؟ صح له جود؟ ها. لا اقف بس على التعليق. اوقف اوقف اوقف، ايش رايك من عندك هسه عمو نضم البايسكل هنا وتقعد يم جود، على اساس انت ما تعرف بالسالفة، وانا اجيب لك البايسكل عود جايب لك اياها هديه مفاجاة لك، ها؟ يلا اقعد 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 هنا، خلينا نضم البايسكل، اقعد عمو، لا عمو لا لا لا، بس انزل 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 يا اخي انزل، اسمع حكايته، انزل انزل. يا الله بسم الله شباب، راح اضم البايسكل مكان وين نضمه؟ حضمه بالحديقه شباب، هذا البايسكل راح اضمه هنا بالحديقه. يا الله بسم الله يا اخوان، راح نضمه هنا. شوف يا اخوان راح اصيح لجود، اصيح لجود وانت قاعد يمه على اساس ما تعرف بالسالفة انت نهائيا، صيح لجود، صيح له. اسمع صوتي. والله يبكي يا اخوان، يبكي، اسمع صوت مجودي، فاتوقع احنا طلعنا وعفناه. كافي كافي عمو، اليوم انت بوجودك، اعرفك انت ما تبي ايه، بس شوف اريد بوجودك اعطي له مجود ومفاجأة، جايب لك مفاجأة عمو. شنو؟ قل لي شنو هي؟ شنو؟ اقعدوا هنا، اقعد اقعدوا. جايب لكم مفاجأة. شنو هي؟ أنية. ها؟ أنية أنية أنية. مفاجأة كلش كبيرة. روح جيبها. جود، انت شنو تريد؟ بعدل. شو تريد؟ بعدل. تريد بايسكل؟ إيه. بعدل. بايسكل؟ إيه. ما تاكل؟ بعدل. ما تاكل؟ بعدل. ها، بايسكل، يريد بايسكل. مو قايل له؟ ها؟ ما قايل له؟ متأكد؟ ما شفنا اشترينا بايسكل نمشي، نريد بايسكل. من زمان يريد بايسكل؟ إيه، من زمان. انا جبت لواحد منكم شيء. شوفوا شنو جبت لكم، شوفوا شنو جبت لكم. وقفوا، لا حد يقوم، لا حد يقوم. يا الله شباب، والله ما ينطيني قلبي. يا الله يا الله، مبروك عمو مجودي على هاي المفاجأة، مبروك مبروك عمو. يلا يا شباب. ها ها ها، اخ يا ابويا يا ابويا، والله توجع ولك، والله توجع. والله خطايا كافي. لك عمو هذا البايسكل، والله لك. شو يا الله، بس كون يصير شباب، بس كون يصير. يا الله، بسم الله، والله يصير، والله يصير يا اخوان، والله توصل رجله، اهم شيء توصل رجله، والله توصل يا اخوان. هذا البايسكل الك عمو. شو شو شو، والله توصل، والله توصل. شوفوا شباب، هذا بايسكل جود الجديد. اول مرة بحياته يصعد بايسكل جود، اول مرة بحياته يصعد بايسكل. على كيفك عمو، على كيفك. لا عمو، على كيفك، على كيفك. ها عمو، حلو بايسكلك؟ حلو؟ هذا البايسكل عمو من مجود، هذا البايسكل من مجودي، مجود ايش رايك اياه؟ الشباب يقول خمسة خمسة العباسات ما ادري. شوف هذا احنا الجود الجديد، اول مرة جود بحياته يسوق بايسكل، هذا اول بايسكل بحياته، اول بايسكل بحياة جود. عمو حلو بايسكلك الجديد؟ يا اشتراك؟ دودي. من اشتراك اياه؟ دودي. دودي؟ إيه. شباب يسمي دودي مجودي. وباليوم الثاني يا اخوان انتبهت مجود نهائيا مو على وضعه، وهنا تاكدت 100% مجود ضايج على الكيكه. هنا قلت مثل ما فرح مجود واخوه لازم انا افرحه، وشوف ايش سويت. يا الله عمو مجودي، انا اعرفك علي من ضايج، اعرفك علي من ضايج. وهنا جود هم راد يسوي مشكلة بس الله الستر. ما تقدر؟ انت ما تقدر؟ انا انساك عمو، ولك انت الضلع، انت الروح، انت ابو الجوج، انت سامع ابو الجود. شكرا رب العالمين على ولك عمو، ولك عمو كافي، ولك موتي شب عمو موتي، ولك موتي، ولك عمو جنطتك ثقيلة، ايش حاط بيها طابوق؟ يا ابويا يا ابويا. 10 مليون. اوقف استاذي، استاذ اوقف، اجتك القوة قنبلة. الزم الزم. فرها استاذي، فرها، انا لازمها بيدك، فرها حيل. القوة المفرطة. الزم استاذي، الزم الزم الزم. العراق العظيم. اجت امك. لا لا كذا مريض، تعال تعال تعال، شوف شوف، انا هم جبت لك هديه ثانيه، قوري مالت شاي، امس سوينا بيه شباب هذا شاي بالمزرعه، وشوف صار بيه. هاي من عندي لك، هذا من عندي لك، شوف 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 شوف. والله يا اخوان ما اوصف لكم شعور الفرحه، فرحه لا توصف. شكرا لكل واحد دعمنا ب like واشتراك وكل شيء، والله يعني لو اشكركم من هنا لباكر ما اوفي وياكم، بس شو اسوي يا اخوان، يعني ما اعرف، الكلام يعجز، الكلام يعجز. اي هاي اقوى شيء طلعت عندي. وان شاء الله نبقى دوم نمتعكم. يا اخوان ما تتخيلون السعادة من اشوف مجود وجود هيك فرحانين بدخولهم ال10 مليون. شكرا لكم على هاي فرحتهم. like واشتراك، لا جلد. قلهم حطوا like واشتراك واحنا نحبكم. لا جلد.